ازيكم؟ انا عارف ان الحلقه دي ممكن تكون صادمه لناس كتير، بس صدقوني انا كان لازم اعملها في الوقت ده بالذات، لان بدايه حل اي مشكله هي اننا نكون واعيين اصلا بالمشكله، عارفين هي فين. وخصوصا اني لاحظت في الكومنتات اللي بتتبعت لي اتهامات كتير جدا اني بتكلم دايما عن الحاجات الوحشه اللي في البلد، وان مفيش حاجه بتعجبني، وان دايما بتصيد الاخطاء، وان اي حاجه بشوفها بره بنبهر بيها وبتكلم عنها حلو، والحاجات اللي عندنا بطلع فيها القطط الفاطسه زي ما بيقولوا. علشان كده انا النهارده عايز اتكلم معاكم عن العمارة، مفهوم العمارة. عايزين نعرف يعني ايه فن معماري من الاول خالص، علشان نعرف بعد كده ازاي نقيم الامور او نقيم المباني اللي بنشوفها. فخلينا في الاول نقول لو انت اول مرة تشوفنا ومهتم بالفن المعماري، انزل بسرعة واعمل سبسكرايب في القناة، وطبعا لو الحلقة عجبتك ما تنساش اللايك والشير. احنا وصلنا ل100,000 بس هدفنا اننا نوصل للمليون. واهلا بيكم في حلقة جديدة من حكاية معماري. انا احمد علي، ويلا بينا نبتدي الحكاية. الفن المعماري او العمارة لما بيجوا يعرفوها في الكتب بيقولوا عليها انها فن البناء. يعني من الاخر الموضوع لازم يكون فيه عنصرين مهمين جدا، دول لازم يتحققوا علشان نقول على الشيء اللي قدامنا ده عمارة. اولا ان يكون مبنى يكون ليه استخدام حقيقي، وثانيا ان يكون فيه حس فني. مبنى لوحده من غير ما يكون فيه لمسة فنية ما يبقاش عمارة، وفن من غير ما يكون ليه استخدام فعلي في الحقيقة برضه ما يبقاش عمارة. وعلشان اوضح الموضوع اكتر، ممكن جدا اي فنان يعمل كتلة شكلها حلو من بره وكمان فيها افكار، بس ما ينفعش تستخدم، ملهاش استخدام حقيقي على ارض الواقع، كده دي ما تبقاش عماره. نسميها بقى اي حاجه تانية، عمل نحتي مثلا او اي حاجه، مش فارقه. المهم ده كده التعريف البسيط للعماره، علشان بس ما ادخلكوش في تفاصيل اكتر. بس ممكن نبص للموضوع من وجهه نظر اعمق شويه، وهي ان اي مبنى لازم يقدم لنا 3 حاجات اساسيه علشان نقدر نقول عليه بيقدم فن معماري ونتباهى ونفتخر بيه. خلي بالكم بس الكلام ده اكاديمي شويه فاستحملوني. اول حاجه لازم المبنى يقدمها هي الفانكشن او الوظيفه. زي ما قلت لكم اي مبنى في الدنيا لازم نصممه علشان يقدم وظيفه معينه، ومش بس يقدمها، لا ده كمان يقدمها على اكمل وجه، سواء بقى كان مبنى سكني، اداري، رياضي، ديني، اي حاجه لازم يقدم وظيفه. علشان كده المعماريين وهم بيصمموا المباني دي بتكون اهم اولوياتهم. ازاي يصمموا الفراغات علشان الناس تستخدمها بسهوله، علاقه الفراغات ببعضها عامله ازاي، سهوله الحركه في المبنى، كل الكلام ده. ومش بس هي دي الوظيفه، لا ده كمان ان المبنى يحقق الراحه الحراريه جواه ويتصمم علشان يلائم المكان اللي هو فيه. ده يعتبر جزء من الوظيفه، لان لازم المبنى يحقق افضل اداء ويكون مناسب للمناخ اللي موجود فيه، علشان ما يستهلكش طاقه كتير، او زي ما بنسميه دلوقتي يكون مبنى مستدام. فده يعتبر جزء من الوظيفه ولازم يتصمم على اساسها. طيب ده كويس جدا، كده فهمنا يعني ايه وظيفه. ايه تاني؟ تاني حاجة لازم المبنى يقدمها هي الفورم، الشكل او التكوين. طبيعي لازم المبنى يكون شكله حلو، لان هو ده الفن اللي قلت لكم عليه من شوية. لازم يضيف قيمة جمالية، هو ده اللي هيحببنا في الحاجة اللي بنشوفها وبنستخدمها كل يوم، هيأثر فينا احنا نفسيا اننا نشوف كده حاجة جميلة قدامنا. والناس اللي بتسافر بره كتير فاهمة ده كويس. لما بتنزل بلد اول مرة تروحها بتقدر تحكم عليها وتقول الله البلد دي حلوة قوي او البلد دي وحشة. ايه اللي بيديك الانطباع الاول ده؟ العمارة اللي موجودة في البلد. فالعمارة ليها تأثير، وتأثير كبير جدا في تحديد الصورة الجمالية لأي مكان. علشان كده المعماري وهو بيصمم المبنى لازم يكون حاطط في اعتباره ان التصميم ده يكون شكله حلو. تالت حاجة بقى، ودي يمكن كلمتكم كتير قوي عنها قبل كده لان ده تخصصي انا في العمارة، هي المعنى. لازم المبنى المعماري يقدم مسج او رسالة، يكون ليه معنى، مش مجرد مبنى بيأدي وظيفة وشكله حلو وخلاص. وده مش بس بيرفع قيمته الحالية، لا ده كمان بيخليه يعيش لآلاف السنين قدام، حتى لو ما بقاش ليه استخدام فعلي ساعتها. زي كده المباني المصرية القديمة لسه عايشة وليها قيمة لغاية النهاردة. هل في حد لسه بيستخدم المعابد المصرية القديمة مثلا؟ لا. طب المبنى شكله حلو؟ حلو، بس ممكن بالتكنولوجيا اللي موجودة دلوقتي نبني مبنى زيه بالظبط ويمكن احلى منه كمان. امال ايه اللي اداله قيمة وخلاه يتحول من مجرد مبنى عادي لأثر، وخلى الناس بتيجي تشوفه من كل حتة في العالم؟ هو المعنى، انه موجود من آلاف السنين، ان كل تفصيلة فيه بتوصل رسالة معينة، انه متصمم لهدف مش معمول كده وخلاص. نفس الكلام ده في العمارة المسيحية والإسلامية. تبص على الكنيسة تلاقي ليها 3 أبواب. هل ده لسبب وظيفي؟ لا، هي معمولة كده علشان تعبر عن الثالوث المقدس. تدخل جوه
جوه الكنيسه المعلقه في مصر القديمه تلاقي فيها 12 عمود. اشمعنى رقم 12؟ ليه مش 11؟ ليه مش 10؟ ليه مش 9؟ يعني السقف مش هينفع يتشال على اعمده اقل من كده؟ لا عادي هيتشال، بس هم عملوهم 12 بالظبط علشان يعبروا عن تلاميذ السيد المسيح. نفس الكلام برضه في جامع السلطان حسن، هتلاقي الميضه اللي في وسط الجامع متشاله على 8 اعمده. نفس الكلام في دكه المبلغ، وبرضه القبه الرئيسيه تحتيها 8 فتحات علشان اول ما نشوفهم نفتكر عدد الملائكه اللي شايلين عرش الرحمن. هو ده المعنى اللي انا اقصده. هنا بقى الموضوع اتحول من مجرد وظيفه او ان المبنى شكله حلو، لا ده هنا المعماري كمان بيخاطب العقل، بيرفع من قيمه المبنى. حاجه كده شبه هرم ماسلو بتاع الاحتياجات الانسانيه، فاكرينه؟ كان بيقول لك ساعتها ان الاحتياجات الانسانيه بتاعه الانسان عامله زي الهرم. القاعده بتاعته هي الاحتياجات الانسانيه زي الاكل والشرب واللبس، بعد كده الحاجه للامان ان يكون مطمن على نفسه وعلى اسرته، وبعدين الحاجات الاجتماعيه والحاجه للتقدير، وفي الاخر تحقيق الذات. احنا بقى ممكن نقول ان العماره ليها مثلث شبيه زي مثلث ماسلو. لازم المبنى المعماري في الاول يؤدي الوظيفه اللي هو اصلا معمول علشانها. فانا كده بخاطب الجسد، لازم اريحه واسهل عليه الحركه، وبعد ما المرحله دي تخلص لازم المبنى يكون شكله حلو وجميل، لان انا كده بخاطب العين، لازم تكون شايفه المكان جميل حواليها. وفي الاخر خالص لازم المبنى يكون ليه معنى، لان انا هنا بخاطب العقل. بالشكل ده انا كده حققت ال3 مستويات بتوع العماره. ساعتها بس اقدر اقول على المبنى اللي قدامي ده فن معماري. وبالمناسبه في بعض المعماريين بيفضلوا المعنى عن الشكل، اللي هو ممكن يصمموا المبنى اصلا علشان يكون شكل وحش، هو ده قصده علشان يوصل رساله معينه. والنوعيه دي اتكلمت كتير عنها في حلقات قبل كده، زي المتحف العسكري في المانيا. لو بصيتوا عليه من بره هتلاقوا شكله مش حلو. المعماري ما التزمش هنا لا بنسب جماليه ولا بطابع عمراني ولا اي حاجه، هو هنا كان قاصد يعمل ده، لان ده كان متحف عسكري قديم وهو عمل جزء جديد فيه علشان يكره الناس في فكره الحرب، علشان كده عمل المبنى شكله مش حلو. هو قاصد ده من الاول. كده احنا نقدر نقول اننا فهمنا يعني ايه فن معماري. تعالوا بقى نبص على المباني عندنا ونعرف اخبارها ايه. هل انتوا شايفين انها بتقدم معنى؟ ما اعتقدش، الا قله قليله جدا كده بتتقدم من وقت للتاني. طب ده شيء رائع جدا. نخش على تاني حاجه، هل هي شكلها حلو؟ طبعا ده لو هنمشي ورا مقاييس الجمال المعروفه، علشان انا عارف هيطلع لي واحد في الكومنتات عايش في بيت طوب احمر والتكييفات طالعه من كل حته على الواجهه ويقول لي انا بيتي شكله حلو وعاجبني. علشان كده انا باكد ان يكون حلو بمقاييس الجمال المعروفه. هل العماره في مصر شكلها حلو؟ طبعا لا. اغلب المباني اللي عندنا طوب احمر، ويوم ما بيدهنوا الواجهه بيبقى كتر خيرهم عملوا فينا جميله. فاحنا كده نزلنا مستوى كمان، مش متبقلنا غير الوظيفه. تعالوا بقى، هل المباني في مصر بتأدي الوظيفه بتاعتها على اكمل وجه؟ لو هنبص لها من ناحيه الاستدامه فانا مش محتاج اقول لكم ما شاء الله ما تقدرش تعيش في مبنى في مصر من غير ما تشغل التكييف. طب ومن حيث الاستخدام، اهو ده اللي ممكن نقول اننا بنخبط فيه لسه شويه، يعني على حسب نوع المبنى في حاجات كويسه وحاجات لا. يعني نقدر نقول اننا بنحقق جزء من الوظيفه مش الوظيفه كلها. معنى الكلام ده ان المباني عندنا ما ينفعش نقول عليها فن معماري؟ ردوا انتوا بقى، انتوا دلوقتي فاهمين اكتر مني. علشان كده احنا لما بنيجي ندرس الكلام ده للطلبه في الكليه ونعافر معاهم ونقطع شفافات ونشخبط على شاسيهات علشان بس المبنى ملوش فكره او النسب الجماليه بتاعته مش حلوه، ويطلع بره يشوف السوق بالشكل ده، فلازم يحاسبن علينا، يقول لنا انتوا كنتوا بتعلمونا ايه؟ انتوا صدعتونا بكلام فارغ ملوش لازمه. لان اللي احنا بنقوله في الكليات ما بيتطبقش في ارض الواقع. الناس مش عارفاه، الناس مش هتطلبه، وبالتالي محدش هيعمله لانه مش هيتقدر. علشان كده انا لما بتكلم على اي حاجه بره دايما بنقي الحاجات الحلوه اللي نفسي تتحقق عندنا واعرف الناس بيها. اكيد يعني مش هجيب حاجه وحشه واوريها لكم، لان ده مش هيفرق معانا حاجه، مش هيقدم لنا جديد. ولما بتكلم على حاجه وحشه هنا فده دوري، لازم اشاور على المشاكل والعيوب علشان ناخد بالنا منها ونحلها. فلما يجي حد يقول لي انت لازم تتكلم على الحلو كمان، مش كل حاجه وحش، بغض النظر يعني ان ده ما بيحصلش واني بتكلم، بس برضه يا سيدي عندك الاعلام كله بيتكلم عن الحلو، ده مش مكفيك؟ سيبني انا بس اتكلم عن المشاكل واعرض حلولها، يمكن نعرف نغير حاجه. وحقيقي لو كل واحد متخصص شاف المشاكل اللي في مجاله وعمل سبوت عليها علشان تتحل، فاحنا بالشكل ده بنطور من بلدنا. عايزينها دايما احسن، وعايزينها تاخد خطوات لقدام. وبس كده خلصت حلقتنا النهارده، واتمنى اكون قدرت اوصل وجهه نظري والناس ما تكونش زهقت. فيا ريت بقى لو الحلقه عجبتك تنزل تعمل لايك وشير، واشوفكم ان شاء الله في حلقه جديده وحكايه جديده من حكايه معماري.